كاين فندق وكاين مغلق، كاين اللي يعوق وكاين اللي يدوخ، ماشي كيف كيف، كاين اللي يدوخ. عاود يا ودي، قالوا ما نعرف هكذا، وقالوا ما نعرف. اللي يحب يهدر كثيرة هكذا كيما راني انا، ويقول لي شو يخدم المغرب. يا اخي هدرنا اللي ماشي حنين ما يعرفش المغرب. خو كاينه. نعم ما كاينه ولا كاينه؟ يا اخي شوف تكريو. ماشي بلا هضره كاينه. اشرب الماء، اشرب. انا يا عبد قال لك بيع لي الدوق. تسمع يا ابو. قال لك بيعوا لي. احكي لنا شوية عن المقانن. اخو احكي لنا شوية عن المقانن، احكي لنا. بالك خويا لازم بالك. ومبقلين عالي وغالي. يا خويا سلامة راسك يا اخو. هنا كي تما تيواطي تيواطي، ماشي تيواتي تيواتي تيوازي. كاين مغني اللي يقول قهواجي كاع. يطلع طلع من قهواجي. يا خوص تيواطي رجعوها normal. هو يدور في اليوتيوب، هو يدور. بسم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. مامونتي بصوصو. ايوا. نعم ما. هو يبدل من ذاك البلدي ومن ذاك الميتيواتي كما تحكموا. كوستو. هذا مقنين يا اخو. هو كوستو. نعم ما. هذا تسمى فيه سقولو، هذا فيه قسطانية. قسطانية c'est normal. طويلة. مليحة. زعما قسطانية طول جوي تسمى. كيفاش يخدمها؟ قسطانية طول جوي، ما نقدرش نقولها لك أنا كيفاش نلقاها لك يا خو والله. هدرت هذيك مع التلفزيون. فاتفات نقدر، لا نقدر. طول جوي نقدر. تاع لا قسطانية ماشي سهلة يا خو. قولوا لازم يكون عندي باك. نعم. لازم يكون الباك. انا شحال مقنن؟ عطوني 4. هذا دراهمك فيه جيب خويا. شباب تبيع روحها. نعم نعم. الله يبارك فينا. العين.